دي فيها التربية وفيها الحنية وكمان فيها الانحرافية، ده احنا بتوع كل حاجة فيها احترافية، وفي كل بلاد العالم محترف من البلد دي. انا واحد منك وبعيد عنك يا جميلة اللي فيك مكفيكي. بلادي بلادي بلادي، انت وطني وحناني، انت اهلي واصحابي، انت العزوة اللي وحشاني. انت يا ذاتك يا بلدي هو اصل ناسك وخفة دم شعبك، وانجازاتك دايما واخدينها اعدائك. اولادك في بيوتها فرحانين من كتر الرضا شبعانين. اعتمد على نفسك لما تكبر هتعرف اكتر. يا ابن بلدك اسمع مني، هي الاصل وغيرها الوصل. هتخرج منها هتعرف غيرها، هترجع تاني من جديد وتقول يا ريتني كنت عييت حتى سافرت الصعيد افيد هناك واستفيد. ده تاريخك رواية من اعظم حكاية تأتي منها عطور الحياة. حتى بحرك جنب نهرك والعجيبة دمج المياه، ومازال مدفونة فيكي مناجم في بلاد النجاة. جوة ارضك برا وطنك السلاح هو الكتاب، واللي جاي من برا ناوي عالخراب ملهوش حياة. كل بلد جواها فيها قوة حمياها الإله. اللي عندك مش عند غيرك ادخلوها بالسلام، غصب عن أنف العدو هتفضل كبرت المقام. لا يزال اسمك في فمي يا حبيبتي وجوه دمي. أنا بلدي هي مصر وحنانها مثل أمي.